تكذب عليهم، الله يخليك ما فخرهم. انا بكذب عليهم؟ لا يعني الله يخليك لا تكذب عليهم. طبعا مش على هيك صار الحكي؟ هلا كل القتال اهو كل خير طلع علي. بس عملت لك هيك. شو هيك؟ يعني صغر كذبة. صغر كذبة؟ يعني صغره. انا بكذب؟ لك كل خير. السلام عليكم يا شباب. مرحبا يا شباب. عليك الشباب والله. عليك الشباب. اقعدوا اقعدوا. استنى شوي، عشان صار معي امبارحة. ايوه يا شباب، بتعرفوا صار معي امبارحة؟ صار رحت على الغابة لحالي ومعي بارودة. ايوه بعدين ايش شفت؟ بتعرفوا شفت؟ شو؟ اسد عن بعد 100 متر. اسكت شوي انت. خرطشت البارودة بدي اوسه، ما اوسته. هيون عواد ابو حسين ياخذ الاسد عن بعد 100 متر، بقرب شوي. بعدين اسكت شوي يا زلمة، ايش بك؟ قربت شوي، صرت بعيد عنه 50 متر. خرطشت البارودة بدي اوسه. ايش صار؟ ما اوسته. قلت ما بصير، عيب ناخذ الزلمة غدر عن بعد 50 متر. بنقرب كمان، قربت صرت بعيد عنه 10 متر. ايه وبعدين؟ كل خرا خرطشت البارودة بدي اوسه، ما اوسته. قلت هاد الحكي ما بصير، خلينا اواجهه وجه وجه لوجه. قربت عنده، صرت وجه هيك بوجه، صرت خرطشت البارودة بدي اوسه. ايه وش صار؟ الاسد اكلني، وهذا الكلب ما خلاني اكله.